سيف شلون يطق روحه؟ سيف شلون يطق روحه ويجي؟ شلون يطق روحه ويجي؟ شو يقول له؟ ايه. يقول له اطق روحي واجيك، زين ليش؟ قاعد تخيل، لحظة لحظة، وين رايح؟ بس اعطيني من يمك اي شيء اطق بيه روحي، هاك هاي حديده، okay. طبوها طبوها طبوها. ها شكو؟ مو رايح له. رايح على ها شنو شو مدمه؟ انا اطق روحي واجيك. زين مالها ادق اسمك وشم بكل الجسم. ايش بيها؟ إيه، شو دق اسمك؟ ايه. زين حدد الحرف وين راح يصير. المهم تحياتنا لفوق، هاي نوح اطق روحي واجيك. راح يطلعونا جماعته هسه. لان انا بدك شلعوا قلبنا بهاي الاغنية، هواي يسمعونها هواي بالشارع، اسمعها بالسناب، اشوفها وين ما اروح دا اسمع هاي والله الأغنية. العظيم اذا تسمعها زين ما راح تشوف كلماتها كلش بائسه ومو مترابطة. يطق روحه. أعطيك.